بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الكريم عليه أفضل الصلوات والسلام. أيها المشاهدين والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن أبدأ في مكونات الوصفة، أتمنى منكم من كل مشاهد ومشاهدة أن يدعموني بالاشتراك واللايك والضغط على الجرس فضلا وليس أمرا. والآن نبدأ في مكونات الوصفة. عندنا اليوم وصفة وهي للزكام الحاد، لمرض الرئتين، للصدر، وللحاشاكم التخامات اللي في الصدر، يعني البلغوم اللي في الصدر، واللي ما يشمش مليح من أنفه، واللي يعني ما يتكلمش من يعني صوته، ما كي يتكلم الصوت تاعو يكون ما كانش يروح له الصوت، وضيق التنفس. هذه وصفتي الجميلة سأريها لكم، وأرجو أن تستعملوها وتردوا علي في التعليق. نبدأ على بركة الله. بسم الله. عندنا زعتر، هذا زعتر البري، عندنا القرفة ملعقة كبيرة، والزعتر يعني كتير، يعني كما نقولوا حفنة كما هاك بيديك في الاثنتين، حفنة باليدين في اثنين. وعندنا ربطة نتاع الشيح، وعندنا الحرمل. كاين ناس كثير اللي ما يعرفوش الحرمل. الحرمل هذا راه يبان اسود لاني جبته جديد، لكن هو راه لونه يجي يعني بني. ها هو الحرمل، ربما كاين اللي ما يعرفوش. شوفوا الحرمل كيفاش يجي داير، ها هذا يجي حب كيما هاك. وعندنا الصفصاف. الصفصاف هذا ينوض في الاشجار، يقولوا له كلاتوس، احنا نقولوا له كلاتوس ونقولوا له الصفصاف، ورق الصفصاف. ها هذو كلهم اختي الكريمه تجعليهم. نبدا على بركه الله باستعمال الوصفه، بتحضير الوصفه. انا عندي الوصفه تاعي مخدومه، ها هي مصنوعه. شوفوا ها هما طابخ فيها. انا وجدتها وراني نوريها. شوفوا اختي الكريمه، في هذه 5 رواتل او 4 ريتلات من الماء. تستعملي فيهم ربطه الشيح والزعتر والحرمل، وقلنا الصفصاف، كما لا انسى والقرفه اللي قلت لكم عليها، كما لا انسى القرنفل. القرنفل اللي ما قلت لكم شيء في المره الجايه، القرنفل ملعقه كبيره، لان القرنفل حار ومليح للصدر. ديروهم في 5 ريتلات او ريتلات من الماء، يطبخوا كما راني انا خادمتهم. شوفوا كيف راني دايرت لهم انا. ها الماء مغلي، ها امك عيش. ومن بعدين كي ديرهم يطبخوا يتغلاو حوالي 20 حتى نص ساعه. كي يتغلاو مليح، وكما اقول لكم ولا انسى، الوصفه هذه راها مليحه اللي عنده لاغريب. وكاين يعني واحد لاغريب يعني الزكام، واحد يعود عنده الزكام، يقدر يعدي العائله تاعو،
تقدر تمرض من هذاك لان الزكام راه يعدي، مرض معدي. ماذا بكم هذا الوصفه كي ديروها في البيت، تعروا على الغطاء كما هاك بعد ما تطبخ نص ساعه، ويبدا الانسان يشم فيها، يخلط كما هاك ويشم كما هاك. هذو وين اللي يشموها افراد العائله، الام والاب والاخوات والخواتات. نهار اللي يشموها كل كامل 5 دقائق 5 دقائق اللي يكونوا مش مرضى، يعاودوا يديروها تغلى من جديد. كي تغلى من جديد راهو يعاود الماء يعود يفور، يديرها صاحب الزكام اللي مريض بالزكام. يعني اللي مريض بالزكام يستعملها هو الاخير في العائله، بعد ما ديرها العائله يستعملها هو الاخير، لانه هو المريض لكي لا يعديهم. قبل ان يستعملها المريض من الزكام قلنا تستعملها العائله، الام والاب والاخوات، وبعدين راهي تعود طابخه، الماء يعود لازم يغلي، تمشوها كل في البيوت، حتى في الحمام، حتى في الطواليت تمشي كل، وهذاك الماء الطابخ يخرج باش يروح كاع هذاك الزكام تاع البيوت. ومن بعد تعاودوا تطبخوها تغلوها ويستعملها المريض بالزكام، هو الاخير يستعملها لانه هو المريض، لكن هو يستعملها هو الاخير وليس الاول. ومن بعدين تخلوها تبرد، ترموها في الطواليت وتغسلوا المقطع والقدره هذه، تغسلوهم مليح بالماء والصابون والجافيل، تنشفوها طبعا لان المرض هذا تاع الزكام راه يعدي. كما لا تنسوني اخي الكريم بالاشتراك الاحمر والضغط على الجرس والجام، يعني اللايك فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الى فيديو اخر، السلام عليكم.